عاصم. صباح الخير اختي. صباح الخيرات. شفتي لي المحروس؟ راح يجيب خبز وفول مدمس لكسر السفرة. ايوه خير ان شاء الله. اختي وين عم بيروح جوزك بالليل؟ ما بعرف، بس يمكن عند اولاده. لعند اولاده؟ ايه هيك الهيئة يا وردة. وانتي شو عرفك؟ بهالليالي عم يكوبس كتير، شي بيقول اولاده وشي بيقول بده يقتل واحد. الله وكيلك يا اختي ما عم بفهم عليه. اسأليه اختي، اسأليه فهمي منه شو القصة. تاركته يحكي لحاله على مهله. شفتي العرفان؟ ايه شفته، صاير عم يتمسخر عليكي قدام العالم اختي، وعم يتمقطع فيكي مقطعة. ايوه بإذن الله مالي تاركته، ورح دفعه الغالي قبل الرخيص.